رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله.
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.